Hey hey، السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عارفه راسي غبرت عليكم بزاف، ما هي شهر، ما هي شهرين، تقريبا شهر ونص ولا 3 ديال الشهور وانا غابره عليكم. ولكن كاين واحد، اويلي يا ويلي، اما دايرة الفيديو ديال قصة التعارف لا القصة ديال الخطبة ديالكم ما دايرهش الخاتم. Guys، تسناوني نديرو ونرجع. وبنالي انا مازال ما ولفتش انني مخطوبه، انني مزوجه. انا راجع لكم دابا، انا جيت. شوفوا، غتقولوا لي بلي راه زعما درتها بحال هكا الفيديو، but I swear ما كنت عارفه راسي بلي ما درتوش. راه مفكرة كنقول ايمان غديري فيديو عندك تنسى عاوتاني الخاتم، لان dernièrement اخر مرة كنت واحد l'événement في تيزنيت ومشيت وما درتش الخاتم وصيفط لي التصويره زعما انا راني لابسه مقاده، اكتشف انا راني فين كاينه وكيف الخاتم. ناري ناري ناري، قلت له راه ما مولفاش، اول مرة وهكا وهكا وهكا. المهم بيس، المهم ما قال لي بعدا والو، قال لي عرفتك راه اول مرة غنتزوجوا، ماشي مشكل، دوزناها بجغمه ديال الماء. ولكن هادي انا ندير فيديو ما دايرهش الخاتم، الاخرى ليا الاخرى ليا، ولكن الحمد لله. المهم voilà، هذا هو ال bague ديالي، هذا هو الخاتم ديالي. عرفتي هذا الخاتم هذا عنده قصه، ما عرفتش غنقولها في هذا الفيديو هذا ولا نخليها حتى الفيديو اللي يكون معايا فيه هو. هضره ضرب طريق مسافه. تخيل انني جاني خاتم ولا انني تخطبت، شنو نقولوا، طلب اليد، المهم طلبني الزواج ولا خطبني à distance، في video call في واتساب. صيفط لي هذا الخاتم، ديك الساعة كان في البلاد ديالهم، كان في نيجيريا، وصيفط لي هذا الخاتم من نيجيريا. عرفتي من نيجيريا مشى حتى لفرنسا وقيله، من فرنسا عاد رجع للمغرب. المهم السيمانة ديال الطريق، رغم انه خلص اكسبريس، سيمانه ديال الطريق، حيت ما كايناش flight direct من نيجيريا للمغرب، donc مشات حتى لفرنسا عاد باش رجعات. هاد الخاتم حطو في ال pochette ديال واحد التيشيرت، في واحد الجيب حط فيه الخاتم وجاب هذه خاوية باش ما لا تسرق، لانه ديال الذهب، خاف لا يتسرق ليه. وجابوا ليا وقال لي منين نوصلك ال cadeau اللي جبت لك، قال لي منين نوصلك صوني لي appel vidéo، راه غادي نقول لك في شي حاجه. طبعا انا كنت عارفه بلي راه مصيفط لي خاتم، احنا المغاربة اذكياء. هو ما قالش لي راني مصيفط لك الخاتم، ولكن عرفت صافي. Une fois فاش توصلت بالخاتم صونت لي appel vidéo، ايوا قال لي هل تقبلين؟ المهم هذيك اللعيبة ترى voilà، هذا هو الخاتم، هذا هو الخاتم ديالي، هو هذا. داكشي عنده مكان خاص، كاين راه ضرب الطريق باش يوصل ليديا. Okay، خصني نولف. في الاول ما جاش قدي، نقصتو، عاد دابا ولا جا قدي. Donc voilà، هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، غادي نهضروا فيه على الاسئلة اللي سولتوني في انستغرام على الخطبة ديالنا، وبزاف ديال les questions كيسولوني عليه هو. نسيتوني انا وليتو كتسولوا عليه هو. غادي ان شاء الله غادي يحضر في القناة ديالي، غادي يكون معايا في الفيديو، حيت ما كي ما هادشي دابا انا كنزرب، normalement خصني تنشوف الاسئلة عاد نجاوب. علاش انا كنجاوبكم قبل ما التليفون؟ انا هذا التليفون ديال ماما، حيت التليفون ديالي كنصور به. Donc غادي نبداو على بركة الله باول سؤال. اول حاجه، الناس اللي ما عندناش في انستغرام تابوناو في انستغرام، سيروا عندي الانستغرام، تما كنلوح لحت ال reel ديال اول مرة فاش تلاقينا في l'aéroport، لحت القصة ديال التعارف ديالنا، لحت نهار كتبنا كاتب الكتاب، شوية story من حفل الخطوبة وهكذا. يعني كلشي راه كاين في reels في انستغرام وكاين في تيك توك. كنلوح في تيك توك، وشوية ملي كنبغي نعس كتندم معايا الحال، كنمشي كندير لي archiver عاوتاني الصباح، عاوتاني كنلوح. المهم انا وال mood ديالي. Donc سيرو دابا قبل شوية نقدر نبدل الراي ديالي ونمشي نحيد دوك الفيديوهات كاملين. اما سيرو دابا قبل من نتراجع في كلامي. انا ولفت الايفون ديال ماما، ما عرفتش بلانو. Alright، okay. اول سؤال اللي ما عرفتش منين صراحه، حيت خديت غير screen كما كتشوفوا، خديت بقاو عندي les screens ديال les stories. كنت سكرينيت كاع هاد les questions، ما سكرينيتش شكون اللي قال لي. المهم كنقول لك شكرا. تبعتك هادي 2 jours، شحال حبيتك فنيونه، واش من اكادير؟ حيت باين ليا فيك شلحه. Oh thank you، مرحبا بك في الانستغرام ديالي، ومرحبا بك حتى في القناة ديالي، ومرحبا بالناس الجداد. انا عارفه هاد الدريه فين تلاقات الانستغرام ديالي، حيت فاش لحت الفيديو في تيك توك ديال القصة ديال التعارف ديالنا، لا لحت المهم. زعما انا من المغرب وهو من نيجيريا. درت les video calls ديالنا، درت screen ديال ال video calls ديالنا. المهم كيف زعما كانت العلاقة ديالنا à distance حتى نهار تلاقينا اول مره، تلاقينا في المطار. donc هذا الفيديو هذا دار boom بواحد الطريقه، دار ال buzz. تخيلوا انني عشت يوم ديال الشهره، اقسم بالله الا الليل كامل وانا فايقه كنجاوب في les messages، les commentaires. عرفتي حسيت براسي راني زعما راني influenceuse مشهوره، يعني célébrité، شي حاجة عرفتي الفوق. حسيت بقوة ديال les messages. دابا داك الفيديو داكشي كتفرجوا فيه دابا الناس، كتفرجوا غير في les relations à distance، شي وحده المهم من بلادو مغربية مع فرنسي مع ايطالي مع امريكي، كيشوفوا ديك القصص، يعني كيفاش انت في بلاد وهو في بلاد وتكاتبتو زعما ولا تلاقيتو. المهم فهمتوا، يعني هادشي كيكون بزاف كيبغوا المغاربة يتفرجوا فيه. مني انا جبت كيعجبوني هاد les genres ديال هاد الفيديوهات، داكشي باش الفيديو ديالي عرفتي ما هي 1000 ما هي 2000، راه الفيديو راه في تيك توك وصل ليا 440 K، هذا في تيك توك. Après لحت ال part 2، لحتها في الانستغرام. انا ما لحتش نفس الفيديوهات، لحت ال part في الانستغرام ديال واحد، غادي نخلي لكم هنايا باش تشوفوه، حيت ما عرفت صراحة نهضر، حيت شحال هادي خرجت على اليوتيوب، ما بقيتش عارفه كيفاش نهضر. المهم هذا ديال الانستغرام طلع بزاف، حتى هو راه نص مليون مشاهده، دابا 700 و 700 K دابا تقريبا اللي كاين. ودرت ليه archive. by the way راه هو اللي قال لي رجعي اليوتيوب، حيت vraiment حبست بزاف. المهم هادشي راه عنده واحد القصة طويلة اللي غادي نعاود لكم فيديو اخر، غتستافدوا منها بزاف. غير خلينا اليوم نهضروا على ال positif، الحوايج الزوينين، كيفاش تعرفنا، الحفل ديال الخطوبة ومعلومات علينا بجوج couple، باش نهار يكون عندي في اليوتيوب تكونوا déjà عارفين l'histoire وعارفين كلشي. انا كنهضروا بقيت كنهضر وكاع ما جاوبتكمش على السؤال. المهم داكشي اللي قلت لك، بغيت نجاوب على هذا السؤال. فاش طلع الفيديو ديالي في تيك توك طلع ترند، يعني درت ال buzz بيه، جاو الناس كيقلبوا عليا في انستغرام، وداكشي باش قالت لي هاد البنت بعتك هادي 2 jours، باينة ليا فيك شلحه. بابا شلح في لا اش نقول لكم، انا قريت مع الناس صحاباتي كلهم، الاغلبية ديالهم فاش قريت في l'ISTA، اغلبية ديال صحاباتي كانوا شلوح، وانا بابا كيضرب بشلحه وما كيضرب بشلحه، وانا الوحيدة ما كنضربش بشلحه. شي كلمات قلال صراحة اللي كنعرف في الشلحه. المهم شي كلمات كنقشبل فيهم واحد شويه، mais oui نقدر نقولوا انا شلحه، لان بابا راه بابا شلح، بابا شلح، يعني انا راني شلحه. هذا ماشي سؤال. عجبتيني اول مرة نشوفك البارح، حبيتك، الله يكمل عليك بالخير يا ربي، يا ربي امين. مرحبا بك الزين ومرحبا بكم كاملين كاملين كاملين. راه اغلبية ديال هاد البنات راه تعرفت عليهم غير في تيك توك. فنين بجوج، الله يخليكم لبعضياتكم، كتحمقوا، شكرا، ربي يخليك الزين. OK، كيفاش تلاقيتي معاه وواش مسلم؟ جوج ديال les questions هادو مهمين. كيفاش تلاقيت معاه؟ كيفاش تلاقيت مع مستر فاشي؟ by the way سميتو حسن، حسن محمد. كيفاش تلاقينا؟ تلاقينا في انستغرام، وانا اللي قلت ليه hi الاولى، وانا واعوذ بالله من قولي انا صيفط له message في انستغرام وقلت ليه hi. عرفت البنات فاش كديك الوقت فاش كيكونوا les examens، كيكونوا امتحانات وكيكون الضغط وكتقول لي يا ربي نتزوج ونتهنى من هاد القرايه، هذيك الحالة ديالي انا. كانوا عندنا les examens، عرفتي كنت مضغوطه بزاف، وانا مشيت دخلت الانستغرام، ولكن الانستغرام دخلت ليه بواحد الطريقة اخرى اللي هي دخل بحال هكا الانستغرام ودخلت لواحد ال page ديال واحد l'application ديال الشات، ياك. هذيك l'application دايرة page ديالها في انستغرام، ولحت واحد الفيديو ديال واحد السيد سميتو حسن، هو من فرنسا مع الصديقة ديالو. المهم داروا حفل ديال الخطوبه، ودخلت لداك ال link ديال من الانستغرام، لاحو story، دخلت ال link تفرجت في داك الفيديو في يوتيوب، دار واحد الحفل ديال الخطوبة simple زوين، داكشي كيحمق. وانا شفت داك زعما les invités في العرس كيشطح بحال هكاك، فانا باكس كاينين في داك العرس، وانا نقول زعما راني ذكيه، انا قلت دابا غادي نمشي نقلب على الانستغرام، وهذاك العريس كان سميتو حسن، قلت غادي نمشي نقلب على الانستغرام ديال هذاك حسن، ياك، وغادي ندخل عنده ال followers ديالو، ضروري غادي نلقى شي واحد كان حاضر في داك العرس، لانه بما انه follow يعني راه صاحبو راه يكون كان في داك العرس. المهم داك حسن ما عرفتش الانستغرام ديالو، donc دخلت لديك ال page ديال l'application، في اي واحد سميتو حسن كنصيفط ليه، كندير ليه abonner، follow follow follow، حيت ما عرفتش شكون هو هذاك حسن، ما زعما ما عرفتش انستغرام ديالو exact، وما غير لايحين غير فيديو في يوتيوب صافي. donc اللي سميتو حسن كندير ليه follow follow follow، وانا نطيح في الانستغرام ديال هاد حسن. فاللي دخلت كنشوف التصاور ديالو. المهم كنلبس داك اللباس ديال نيجيريا، ولا شي فيديو في نيجيريا. المهم ولاح واحد الفيديو هو كيغني، واحد الفيديو كيغني هو واحد الدري، صوتو واعر، صوتو واعر واعر. وديك الوقت كانوا الاغاني النيجيريه ترند، CKay سو CKay و المهم Burna Boy، هذوك كانوا اغاني ديال النيجيريين ترند. صافي عجبني داك الفيديو فاش كيغني، وانا قالوا تنصيفط ليه hi. اصلا ضاغطين من الامتحانات، خاصنا غير فين نبدلو الجو. صيفط له hi. هذيك الليلة دازت. الصباح مشيت لليستا كنقرا، فاش جيت دخلت الانستغرام نلقى قال لي hello. صافي قلت ليه، وفاش جاوبني وانا نقول ناري شنو درت، ناري شكون هذا. صافي تندم معايا الحال. ديك اللحظة فاش قلت ليه hi، فاش كنت بغيتو يجاوبني، ما جلست انا الاخر عاد جاوبني. صافي ما بقيت زعما intéressée، وانا نقول له تنجاوب كاع، خليته نشوف فين غادي توصل كاع، شوف بحال العادة فين وصلت. صافي قال لي how are you، قلت ليه I'm fine، المهم انا بخير. ويقول لي كي دايرة عائلتك، how is your family. اي اي اي، باش قال لي هادي انا طحت، انا دبت. لانه تخيل ان واحد ما كيعرفكش ومن اول نهار قال لك كي دايرة لاباس، كي دايرة عائلتك، يعني هذا automatiquement هذا راه قريب لعائلته، كيبغي عائلته وغادي يبغي عائلتي، فهمتي. المهم ديك الافكار ديالنا حنا البنات، المهم بحال هكذا قلت راه غيبغي عائلته وغيبغيني انا وانا بحال هكذاك. المهم انا بعديك هذيك طيحني في الشبكة ديالو. صافي قلت ليه بخير على خير هكا، انت يا عائلتك دايرين. صافي بدينا كنتعارفوا. من بعد عاوتاني صيفط لي الفيديو هو كيغني، قلت له صوتك هذا، قال لي oui صوت، oui صوتك. قلت ليه ما يمكنش يكون صوتك هذا، قلت ليه راه شي واحد زعما مشهور، فهمتي، زعما غير محرك فمك. قال لي والله الا صوتي هو ديال لي audio هو كيغني. زيد الله يا ربي، الله يا ربي. شو يقول لي مع انا كنت كنصيفط ليه غير ميساجات، ما كنصيفطش ليه audio، مع زعما l'anglais كنحشم. ويقول لي انت سميتك ايمان، هكا قال لي سميتك ايمان، قلت له oui ايمان. هو يقول لي كيفاش كتنطق ايمان، هو بغاني باش ندير ليه audio وانا ندير ليه audio. قلت ليه ايمان بحال هكا، قلت ليه كيفاش كتنطق. صافي هو يقول لي صوتك زوين، قلت له شكرا، قال لي صوتك زوين وانا عجبني حالني. قال لي صوتي زوين، قال لي كتعرفي زعما ال prononciation ديال l'anglais ديالك زوينة هكا، وانا حفزني، بقيت كنصيفط ديما اوديوات اوديوات اوديوات. المهم صافي هادشي باش بدات العلاقة ديالنا. ومهم عندي لكم فيديو اخر نهضر لكم على العلاقات، على les relations à distance، نقدر نعطيكم des astuces اللي غادي يعطيهم، اللي غادي تكونوا من عندي ومن عنده هو، ماشي من الطرف ديالي، بالطرف ديالنا بجوج. المهم هادشي باش تلاقينا معاه. يعني الخلاصة القول ديال هادشي كامل، انا اللي قلبت عليه وانا اللي قلت ليه hi، فخورة بهادي، فخورة بهادشي اللي دائما كنقول لكم ما تبقاوش تعفروا البنات، قولوا hi. ولكن انا نعطيكم واحد النصيحة، قولوا ديك السلام عليكم، عرفتي عندها واحد الهيبة واعرة، عرفتي انا اوف واعرة، حسن ندير كاع ديك hi السلام عليكم، زعما راه اسلام داكشي، السلام عليكم. جربوا سيروا قولوا لي عاوتاني، لا ما فيا اللي يقول لي hi، لا انا ما نمشيش نصيفط ليه hi، لا ولا خصو يقلب عليا، لا خصو يبقى راه غتصدق. جربوا حتى تصدق. واش مسلم؟ oui مسلم. نيجيريين هما الاغلب ديالهم مسلمين. Déjà اصلا سميتو حسن محمد مسلم وعائلته كلهم مسلمين الحمد لله. هذا اول سؤال كنسول خويا فاش صونات ليه ماما، قالت لي راه ايمان راه جاي داوي فيها واحد السيد بحال هكا من هاد البلاصة هكا، قال لها واش مسلم؟ اول سؤال واش مسلم؟ والحمد لله مسلم. قالت لي العرس اختي انا باغا نشط، مرحبا بك الزين، العرس ان شاء الله من هنا للصيف ان شاء الله نقدو امورنا وغادي نديروا العرس ان شاء الله. ديك الساعات غادي ندير لكم فيديوهات راه ما تفرجوا. واش عدلتي الخطبة؟ oui. المهم جا اول مرة درنا تعارف une semaine، تعرف على عائلتي، عرفتو مزيان، درنا appel vidéo مع عائلته كاملين، خوتو خواتاتو كلشي. مشى وعاود عاوتاني شهرين ويعاود رجع على اساس اننا نديرو العقد، والحمد لله يسرت الامور رغم انه بازت علينا صراحة في الوراق، mais الحمد لله تيسرت الامور. Heureuse pour vous، qu'Allah te protège. امين يا ربي امين. الدعوة ديالكم هما اللي معاونينا ومخلينا نزيدو لقدام. دا قالت لي كيشبه واحد المغني، هو كيشبه ما عرفتش اين مغني بالضبط، ولكن راه هو حتى هو كيغني وعنده اغاني في يوتيوب، عنده غير جوج. المهم قبل ما يتعرف عليا كان كيغني، وكان واحد الوقت كاع populaire في بلادهم. فاش قلب بزاف لان الصوت حرام، ومهم في الدين ديالنا بلي الغنى حرام، حبس. زعما فاش تلاقيت معاه تلاقيتو انا يلاه. المهم تلاقيتو وحبست، نقولوا كاع تلاقيتو انا حبست الاغاني، عييت معاه زعما غير باش يرخى اغنية جوج، لان صوتو زوين، صوتو واعر، شي واحد الصوت عنده تبارك الله. غنخلي لكم كاع ال lien ديال اخر اغنية في صندوق الوصف، تفرجوا. والله الا صوتو واعر، صوتو ناضي، ولكن اختار هاد الطريق واحسن طريق صراحة اختار، ربي غادي يعوضو ان شاء الله. حاجة فيه كيلوح فيديو بحال هكا دابا واحد ساعتين كيمشي كيدير لي archivé، عاوتاني يهضر بعد السوايع كيرجعو. هو القناة ديالو عنده بزاف ديال الاغاني، كيمشي كيتعذب عليهم، كيلحنهم، كيسجلهم، كيخليهم كيصنت لهم غير هو بوحدو، ولا كيصيفطهم لي انا نتصنت لهم، ما تيلوحهمش. هو هكذاك داير، حيت هو عنده ديك باغي الغنى باغي، ولكن ما قادرش انه يديرو، فكيديرو راسو. ولي انا كندير هكا شي اغنية بسميتي كيصيفطها ليا الكلمات ديالها بحال هكذاك. المهم فاش كنت خاصمه تيدير اغنية. منين بدا راجلك؟ الله يكمل عليكم بالخير. هو اصلا من نيجيري ودابا عايش في UK، عايش في الانجليز. فين غادي تستقروا من بعد الزواج وكيف جا المغرب؟ هذا السؤال انا ما عارفه ليه الجواب ديالو، اقسم بالله انا باقي ما عارفاش بحكم الخدمة ديالي هنايا في المغرب، وهو خدام في UK. المهم نيجيريا حاليا غادي نمشي غير عطله باش نمشي نشوف العائلة ديالو. بالنسبة للمعيشه تما، هو قال لك زعما يقدر كيف يقدر يبقى شحال ديال المدة في UK، ولكن ضروري غادي يرجع لبلادو. طبعا انا موافقة، ما كنتش عارفه معلومات بزاف على نيجيريا، ما كنتش عارفه، انا كنت كنسحب كيهضروا français اصلا. اول مرة قلت ليه كيفاش كتهضر ب l'anglais، يعني نتوما كتهضروا français؟ قال لي لا حنا كنهضروا ب l'anglais. قال لي راه زعما الكاميرون السنغال هما اللي كيهضروا français. قلت ليه العجب، حنا كيسحبنا بلي كيهضروا français. وبصح فاش جا المغرب كنركبوا هكا في شي طاكسي ولا شي حاجة تيقولوا لي الناس bonjour بحال هكذاك، كيسحبوا واش كيهضروا français. قال لي علاش كلشي كيسحبني كنهضر français؟ قلت ليه وحنا كنسحبوا نيجيريا كنهضر français. قال لي لا حنا كنهضروا ب l'anglais. كيصيفط لي فيديوهات وكنشوف ستوريات ديال ختو، عرفتي عندهم في spot، عندهم شي بلايص راه واعرين، عرفتي ديما ال party، ديما الحفلات، داكشي fancy. غير العرس ديالهم راه بحال ديال المغرب، العرس ديالهم ناضي واللباس ديالهم واعر صراحة. انا قلت ليه بغيتي نيجيريا يلاه، بغيتي المغرب مرحبا بك، بغيتي UK واخا UK المشكلة ديالها هي فيها البرد بزاف، وانا عندي حساسية، حيت une fois كيوصل وقت البرد نتوما تشوفوني راه مرة مرة كيتسد ليا نيفي، كتسد ليا النيف ديالي، كيبقى مسدود ليا نيفي، ولا كيبقى عندي داك السيلان الانفي، صعيب زعما صعيب انني غادي نوالف تما، ولكن الله اعلم وانا مازال. وبالنسبة للخدمة ديالي في المغرب، باقي ليا الشهر بحال السنين، donc احتمال انه هو يبقى لهي وانا نبقى هنايا، يبقى يجي عندي، ولا انا كنفكروا اننا نديروا شي projet هنايا في المغرب. واصلا businessman اصلا هو الاغلب ديال المشاريع كيديرهم غير بالتليفون ديالو، كاع المشاريع اونلاين، يعني يقدر انه يجينا المغرب ومن هنا يخدم. donc هادشي دايرين في راسنا. هادي عرفت، هادي بنت عمتي، بنت عمي قلت لها ما تمشيش نيجيريا ياك، كتبقي معنا ياك. كاع غادي نمشي لكم لنيجيريا، غادي نجيب لكم الوصفات وغادي نرجع، نتوما عارفين الوصفات ديالاش، باش نجيب لكم الوصفات ولا نجي نبيعهم هنا في المغرب، ولا نجي نقول لكم كيفاش تقادوا. المهم صراحة مازال ما طحت الاسرار ديالهم، تيقول لك تيقول لك الماكله ديالنا هي اللي دايرة بحال هكاك، الماكلة ديالكم حنا كناكلو، حنا ما كناكلوش. جا المغرب عجبو بزاف، عجبتو الماكلة المغربيه، وتبارك الله على ماما كطيب ليه. شوف فيا كيقولوا انت ما كطيبيش، كنقول لا راه انا نقدر، راه نبغي نطيب لك، انا راه كنطيب حسن من ماما، غير دابا مشيت انا طيبت ليك راه ما غاديش نستغل هذا الوقت نجلس معاك نهضر معاك ونخرج وندور داكشي. ماما هي كطيب، ما انا راني كنعرف نطيب، وانا راه ربنا خلقتنا غير زيد الحمد لله. هو كيطيب وكيطيب، هما عندهم داك chicken rice and chicken، الروز والدجاج ديال الماكلة ديالهم، والحريره و spicy بزاف ديال الحروريه في الماكله ديالهم. واتاي الحليب، عجبو الحليب، الحليب اللي كنجيبو من الطبيعي ماشي ديال الحانوت، الطبيعي، الزبدة الطبيعيه، دوك كيحماق عليها. الكومير تيحماق على الكومير. جرب البسطيله، دجاج محمر جوج المرات هو كيجربو. كيعجبو اللحم، كيعجبو الطاجين ديال اللحم، الطاجين ديال اللحم كيعجبو بزاف على الطاجين بالدجاج. جرب الطاجين بالدجاج، كنا نقدر جاني الجوع. والطاجين ديال الدجاج بالبصله وديال الدجاج بالخضره. المهم هادشي كامل جربوه، تياكل ماكله عادية، يعني ماشي ضروري ديري شي حاجة spéciale، داكشي كناكل تياكلوا معنا. شحال ديال المدة وانتم كتعرفوا بعضيات قبل الخطبه؟ والله يكمل عليكم بالخير ان شاء الله ويسهل عليا حتى انا وجميع الوليات، امين يا رب. الله يفرحكم كاملين ان شاء الله، رزقكم فيما كان غادي يجي، تسناو غير الوقت المناسب. 8 شهور حنا relation à distance. كوم ان هاد الخاتم ماشي غير هكذاك وصيفطوا ليا غير هكذاك. فاش انا اكثر حاجة عجبتني الناس في الفيديو اللي لحت في تيك توك اللي كنت كنصور فيه les video calls ديالنا، كانوا كلهم بالحجاب، ف غير باش ندير مع اول مرة video call راه كرفستو بزاف، كنقول ليه لا معليش غندير معاك video call، انا ما انت خطبني، ما انت هضرتي مع والديا، ما تعرفش ندير معاك انا video call. ميساجات هكا عاديين، بغيتي تجي تشوفني اجي لدارنا، تيجي المغرب تقول لك بغيت تشوفني اجي دق دارنا، هي هذيك ديالنا. عاد ديك ساعات باش صيفط لي الخاتم، فصيفط لي الخاتم كان big step صراحة في ال relation ديالنا. صيفط لي الخاتم، طلب مني زواج، من بعد هضر مع ماما، هضر مع خويا appel vidéo، مع بابا هضر معاهم قبلو، صافي. عاد ديك الساعة بشوية بشوية كنديرو video call، ولكن كان دائما بزيف. حتى اول مرة فاش جا عندنا هنايا المغرب، اول مرة فاش جا المغرب درنا الفاتحه، درنا غير الفاتحة ديك الساعة، مازال ما درناش العقد، درنا الفاتحة ديك الساعات، زعما حللنا واحد شويه. اخي كيقول لك النيه، تقول لي زعما لا النية وعائلتي عارفين وعائلتك عارفين، كنقول ليه لا، الا ما كانش شي حاجة officielle ما تقولش فيها شي حاجه، عاد غير على video call. والحمد لله هو كان يعني كانت هو داخل الاسلام، دخل لي مزيان هو، واخا هو صعيب عليهم صراحة لانهم كيضربوا l'anglais والقران بالعربيه، ولكن حافظ القران، كيصلي في وقته. وواحد الحاجة زوينة كيديرها هو انه فاش كيكون شي مشكل سوا بيناتنا ولا شي مشكل عنده ولا م dérangé كيمشي كيصلي، هذا هو الدواء الوحيد ديالو. السؤال الاخر، واش ما خايفاش تغربي وتبعدي على داركم؟ 50%، 50% لا. سنة الحياة هذه، يعني ضروري غادي يجي واحد النهار غادي تمشي، غتزوجي، غتمشي عند راجلك. كاين الناس اللي كيتغربوا كيمشيو على قبل الخدمه، بالقرايه يخليو دارهم. فانا قريتي دوزتها قريبه لعائلتي، كلشي خدامه حدا الدار الحمد لله. هادي غتجيني واحد شوية صعيبة الصراحه، ولكن المهم كيف ما قلت لكم سنة الحياه، هذا هو رزقي مكتاب ليا، ما عندي ما ندير. هادي في حال انني نمشي، في حال انه هو جا لهنا المغرب راه احسن حاجه. المهم انا في مسيره الاقناع، دعوا معايا. ما يختاره الله هو خير لك حتى لو كان خارج رغبتك. الا بغى لك الله راه بغى لك، واخا انت ما راضيش راه بغى لك، والحمد لله ربي تيبينا الخير. guys ما قدرتش نكمل لكم الفيديو حيت تقريبا فيه اكثر من 30 دقيقه، فقلت غندير لكم part 1 و part 2، واللي بغى يكمل هذا الفيديو تفرج في ال part 2 يكليك على هذا ال link هذا ويتفرج فرجه ممتعه. Thank you for watching.